نثرات مرمر مع زمرد ومرجان، ياقوت والبلسم حروف الكتابة. نثرات مرمر مع زمرد ومرجان، ياقوت والبلسم حروف الكتابة. ضياتها تحمل قناطير الأوزان، ويوثق المعنى صحيح الإجابة. مفهومها ما يؤخذ بعقل نسيان، يحسب لها رامي دقيقة الإصابة. الصبر مفتاح الفرج بعض الأحيان، والصبر بعض أحيان ما يبتلى به. لا قلت عثرتها على كبوة حصان، ما بين حد السلم ولا الحرابة. الزعفرانه منبتة حب رمان، لا قول هضم الزاد قلة شرابه. يا ويش نشوة بحاسيس الإنسان، تكبر وصاحبها رضا في عتابه. تنقل له العدوى بعقده وحرمان، سمن من الأفعى على راس نابه. العرق واصل والغصن غصن ريحان، والوصل هجرانه من اللي سعابه. مجاراة الشاعر والإعلامي فارس بن حمدي المضيبري للشاعر ناصر بن سويلم المضيبري. يا ناصر سويلم هلا يا ابو راكان، اسمع صدى صوتك بصدر ورحابه. نثرت مرمر مع زمرد بقيفان، قيفان شعر يعجب اللي حكابه. قطفت زمن وبه من اطراف بستان، واخترت معناها دقيق صوابه. شد انتباهي كان ماني بغلطان، سلعه تباع بسوق مكه وطابه. ملها زباين غير عور وعميان، اهل الردى ومدورين الطلابه. يشرونها ناس هدفهم من ازمان، تشتيت واضح في صفوف القرابه. لو انها في كيف حاقد وخوان، ان كان هاك الوقت رحنا نهابه. شيء طبيعي مع تقلبت الازمان، والوقت ذا ما فيه شيء غرابه. والدره اللي ما لها وصف واثمان، ما هي معدل تجلب جلابه. شيء بدون اثبات وبدون برهان، محد سأل عن مصدره كيف جابه. وإن كانها غنت على قرن شيطان، تلعب على الحون الطرب والربابه. حنا حفظنا الكتب واركان الايمان، وما نزله ربي بمحكم كتابه. وصل الرحم واجب ولا فيه نكران، واحنا على نهج النبي والصحابه. وصل الرحم واجب ولا فيه نكران، واحنا على نهج النبي والصحابه. على نهج النبي والصحابه.